السلام عليكم خاوتي في قناة سيمو دي زاد فود. كما العادة صحة رمضانكم وصحة فطوركم. وجينا نردو على محللين قناة الهداف اللي داروا تحليلات على البارح على المنتخب الجزائر ضد النيجر، واكسس وبوحنيكا والجماعة دخلوها علينا إيه منتخب ضعيف، منتخب ضعيف، النيجر منتخب ضعيف. يا ودي قلنا لكم باللي ما كانش منتخب ضعيف في افريقيا، وانتم تكذبوا على الناس. انتم ما تقدروش تقولوا للناس باللي نيجيريا خسرت في استادها اليوم مع فريق غينيا بيساو، خسروا في استادهم 1-0. نيجيريا اللي عندها احسن لاعبين في اوروبا، احسن مهاجم يلعب في نابولي راه مسجل قريب 19 هدف، احسن هداف في الدوري الايطالي، وخسروا مع غينيا بيساو. ودخلتوها علينا اي منتخب ضعيف. وهذاك اكساس قال هضره 30 هضره وهو يعاود فيها. اظن غادي تسمعوا خاوتي الفيديو درته بطريقة فكاهيه، غادي تسمعوا اظن يعاودها قريب 50 خطره. سمعوا. نظن اللي جات occasion في الدقيقة 21، نظن ما كريناش beaucoup d'occasions. نظن المنتخب الوطني كان mou، ما شفناش حرارة اللاعبين. بالك كي لعبنا ضد عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. عشان تقول لي منتخب ضعيف. لا ما حشمتش، علاش نحشم؟ قلنا قبل المباراة بلي المنتخب ماهوش نظن قوي. اليوم ولا كاميرتي انا هايلي. خويا هحشم. فوز نظن باللي ما كانش مقنع لسبب، كاين سبب في المقابلة. نظن الفريق الوطني يا اخويا كلوا فينا يا اخويا، وانت ايش مدخلك؟ نظن الفريق الوطني ما دخلش كما لازم الحال في المقابلة، كان دخول محتشم للمنتخب الوطني. نظن ضد فريق، ضد منتخب نقدر نقول لك انايا بالنسبة لي منتخب ضعيف. يا خويا عندك حل في كرة تتكابل بها وأنا ما فهمتكش. هيا تبنوض يرحم والديك. راكم شفتوا خاوتي وسمعتوا التحليل كي داير، جملة مفيدة ما عطاهالناش. أظن ما كاش تحليل، ما كاش نقاط، ما قالش والو. يا أظن أنا، أظن أنا، أظن أنا، ويقول لك احنا محللين، ويقول لك بالماضي راه ظلمنا. راكم سمعتوا خاوتي، ما نزيدش عليهم أنا. كيما قال هذاك المصري، قال له يا خويا اعطيني جملة مفيدة نفهمك شراك تهضر. أظن، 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 وما بغاش يحشم، راه باغي يدير ال buzz. Oui أكساس كاين بن شيخ واحد ما يحشمش، انت تاني ماكش باغي تحشم باش دير دراهم. اي السلام عليكم خاوتي.